السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في ناس كتير طلبت مني ان انا اصور لهم فيديو القلعة بعد فيديو المنتزه والانفوش، ودي القلعة من جوه. طبعا احنا جينا في وقت متأخر النهاردة. ان شاء الله اقدر اصور لكم كل حاجة. احاول ان انا اصور لكم اهم معالم القلعة. جيت القلعة بس للاسف انا جاي في وقت متأخر. كل ما يخص القلعة وهي بقت عاملة ازاي دلوقتي فقال وقت ان شاء الله بإذن الله. تابعونا القلعة. رسوم دخول القلعة يا جماعة ب60 جنيه الفرد. لكن الطالب ومعاه إثبات وفي ما يثبت في بطاقته أو معاه كارنيه يثبت إن هو طالب بيدفع 30 بس. طبعا يا جماعة أنا أول مرة في حياتي أجي القلعة بالليل كده، يعني أدخل. ده سرداب كان الجيش بيستعمله في نقل المعدات بتاعته. القلعة بالليل يا جماعة خيال، حاجة تانية خالص. طبعا دي الأماكن اللي كان بيقف فيها الجيش عشان يحارب العدو. دلوقتي هندخل المكان ده وهنشوف فيه ايه جوه. في مدفع في الوش هناك تاني جوه القلعة اهو. هنشوف فيه ايه جوه. برضو الدنيا هس يا جماعة، يعني مش هتلاقي خالص فيديوهات على اليوتيوب متصورة القلعة بالليل. يعني استحالة حد يصور القلعة بالليل. اللي بيجي بالليل القلعة بيقعد بره، يعني ما بيدخلش جوه، لأن هي أصلا آخرها الساعة 7 بالليل، وقبل كده كان آخرها الساعة 5. شوف كده، عندنا يمين وعندنا شمال، بس الدنيا برضو ضلمة. طبعا هي كلها شبابيك هنروح نشوف في ايه الناحية التانية. تحت تاني. طبعا يا جماعة البير ده كانوا بيطلعوا منه مية وأكل أيام الحرب. كانوا بيطلعوا منه مية وأكل، ده بيطل على تحت من المكان اللي احنا لسه طالعين منه دلوقتي. كان بيطلع منه المية والأكل في يعني حاجة زي حبل كده بيشد المية والأكل. خلينا نشوف في ايه تاني. طبعا في تفاصيل كتير من أيام الاحتلال الإنجليزي. هنشوف في ايه تاني هنا. تنزل مكان وتطلع على فوق. دي يا جماعة أوضة كده، يعني أنا هدخل فيها بالعافية. الأوضة دي برضو بتطلع تاني على السطوح اللي فوق. هو نفس السطوح. نطلع نشوف في ايه فوق. اوه، ايه ده، احنا طلعنا بره القلعة من بره وهندخل الأحياء المائية. تمشي متحف الأحياء المائية المحنطة. العظم للدولفين، ده الهيكل العظمي بتاع الدولفين. دي اسمها ديوراما البحر الأحمر. ديوراما البحر الأحمر مجموعة من الأجهزة البحرية النادرة المتواجدة على مراكب أعالي البحار القديمة. يعني دي أجهزة بحرية قديمة. ده اسمه جهاز لقياس السرعات، وده مصباح بحري 12 فولت، وده جهاز البحيرات المصرية. كل دي برضو طيور مجمدة. كل دي كانت مجموعة من الطيور المستوطنة في البحيرات المصرية. طبعا لهم أسامي بقى: طائر البلاشون، طائر الغر. طبعا دي برضو مجموعة من الطيور المستوطنة.
كلمة مستوطنة يعني من أوروبا وجت عندنا مصر من حظها الأسود، فإحنا أخدناها طبعا وحطيناها في المتحف. ودي مجموعة من الأصداف البحرية المتواجدة في البحر الأحمر المتوسط. قواقع يعني يا جماعة الأصدف. متحف جميل يا جماعة يخص الحاجات اللي في المايه، سلحفة محنطة طبعا. الترسة اسمها الترسة، دي تبقى طالعة من البحر بقى، السلحفة البحرية، بس دي بتبقى اسمها ترسة طالعة من البحر. دي اسمه قوابع البحر المتوسط، الوطواط ده وده برضو، بس ده برضو يعني قوابع البحر المتوسط، بس ما اسموش الوطواط، اسمه البيكاسو الخنزير. مجموعة من القروش المستوطنة. البحر وهيكله العظمي، دي عروسة البحر يا جماعة. كل الحاجات دي مجمدة وحقيقية. مجموعة من الطحالب البحرية المتواجدة في بيئة البحر الأحمر. كل ده بقى طبعا صديق الإنسان، الدولفين. ده تمساح، اسمها سمكة الشمس، سمكة الشمس المولا مولا. ودي مصايد الأسفنج بالبحر الأحمر المتوسط. مجرد دخول الفرد الأحياء المائية المجمدة وبره المتحف المائي، ونشوف فيه تاني بره القلعة ممكن يتعمل. دي الأحياء المائية وزارة البحث. ندخل دلوقتي نشوف فيه جوه في الأحياء المائية. كده دخلت بداية المتحف. شوف بداية متحف الأحياء المائية الحية. دي أول حاجة هنشوفها في يا جماعة أحياء، كل الحاجات دي حية طبعا. احنا دخلنا دلوقتي المتحف بتاع الحاجات المتحنطة، واحنا دلوقتي هنشوف مع بعض المتحف بتاع الأحياء المائية الحية. كل دي الأحياء المائية الحية، وطبعا دي السلحفة. يا جماعة أحياء مائية. أوه السمكة دي يا جماعة أحلى سمكة في الأحياء المائية كلها، سلحفة البحر كاتشي. وهنا هنطلع تاني من الأحياء المائية ونكمل الفيديو في القلعة بره ونشوف كل. وادي اهو بقية الحاجات اللي الناس. ده النادي اليوناني الاسكندراني، وده زفير بتاع السمك. دي كلية العلوم يا جماعة، كلية العلوم، علوم البحر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كده يا جماعة تكون انتهت جولتنا النهاردة في القلعة، جولة سريعة. يا رب اكون قدرت ان انا اجمع لكم كل معالم القلعة وكل ما يخص القلعة. فطبعا يا رب يكون الفيديو عجبكم، او في مكان عايزين تعرفوا كل حاجة عنه قولوا لي في الكومنتات زي ما قلتوا لي عايزين نروح القلعة. ويا رب يكون الفيديو عجبكم. استنوني في كل جديد. عالم زيزو. السلام عليكم ورحمة الله. انا قاعد دلوقتي بعد ما خلصت الجولة بتاعتي داخل القلعة، طلعت